رضا، انا بسألك انت مش شغال انا معاه؟ بسألك هنا مش شغال معاه. طب هو فين راح فين؟ طب هو فين راح فين؟ انت هتعيد كل كلمة اقولها لك؟ هتفضل بقى تعيد كل كلمة بقولها لك ولا ايه؟ حول ولا قوة الا بالله. حول ولا قوة الا بالله. هو فين عم رضا؟ طب يا صاحبي. هو فين عم رضا لو سمحت؟ صاحبي يا صاحبي بكلمك. بكلمك. عم رضا فين؟ عم رضا فين؟ بتهزر؟ انت بتهزر؟ هتخلصنا طب ولا ايه؟ طيب لا حول الله، هتخلصنا ولا ايه؟ هتخلصنا ولا ايه؟ شغل برشامه يا صاحبي، هتقعد تكرر اللي انا بقوله؟ مش عايزه. انت اللي شكلك اللي مبرشم والله. ما مش عايزك كل شويه لا، تكرر انت اللي انا شكلك بقوله. مبرشم. والله شكلك مبرشم. لا انت اللي مبرشم. والله انت اللي مبرشم. والله انت اللي مبرشم. والله انت اللي فين مبرشم. يا عم رضا؟ خلينا نمشي. فين يا عم رضا؟ خلينا نمشي. حول الله يا رب. انا امسك فيك ولا اعمل ايه دلوقتي؟ طب همسك فيك ولا اعمل انا دي دلوقتي؟ طب انت عايز ايه طيب؟ انت عايز ايه دلوقتي؟ انا عايز الحاجه بتاعتي يا عم. وانا عايز الحاجه بتاعتي يا عم. طب فين حاجتي عشان بالله عليك الحاجة بلاش بتاعتي؟ شغل برشامه يا صاحبي، يعني شوف يا بقى عم انت والله شكلك انت اللي مبرشم. قاعد تعيد كل كلمه بقولها، ما ينفعش كده. فين يا عم ضارب الحاجة حاجه بتاعتي؟ انت؟ انت اللي ضارب وربنا. فين الحاجه بتاعتي يا عم؟ تخلصنا يا عم. فين الحاجه بتاعتي يا عم؟ تخلصنا يا حول عم. الله يا رب. طب ايه؟ طب انا اقعد كده طب اشوف للصبح؟ شغلي ولا اشوف المبرشم اللي واقف قدامي؟ انا مبرشم؟ انا مبرشم؟ الكلام بيقع منك وانا جبت اخري معاك كده بقى الكلام بيقع منك وانا جبت اخري معاك. يعني ايه؟ مش هنخلص في اليوم ده ولا ايه؟ شكلنا كده مش هنخلص في اليوم ده. يا عم صباح الفل، انت مالك؟ فيك ايه؟ صباح الفل. هتضرب هنضرب، هتكسر هنكسر، يا عم انا عايز. هتعور هعور. فين يا عم الحاجه بتاعتي؟ شغل برشام صحيح. لا انت كده مطرقع بقى. ليه؟ هتعمل ايه بقى؟ يا صاحبي لو بتتكيف ولا بتتعاطى بلاش تنزل يا عم من انا البيت. بتعاطى بتكيف، مالكش دعوه. بلاش تنزل من البيت، حاجه الناس ما هتقول عليك تخصكش. مجنون كده. انا عايز حاجتي وبس. انا في زبون عندي جوه، خلي بالك بقى ما يا عم يسمعش في سجون كلامك جوه كده. في سجون بره، انا عايز حاجتي وبس. يقول يطلع عليك مبرشم. يا عم يقول اللي يقوله، انا عايز حاجتي. طب حط فين صوتك. حاجتي طيب؟ في ناس هنا يا جوه عم ماشي، فين بتغير. الحاجه بتاعتي طيب؟ هشوفه كده يكون مات ولا حاجه. حول الله يا رب. ده مجنون ده اهو ولا ايه؟ بيغير لسه. ايه يا عم في إيه؟ انت بتعملوا ايه جوه يا جدعان؟ انتوا مجانين شكلكم انتوا الاثنين ولا ايه؟ شكلكم مجانين انتوا الاثنين ولا ايه؟ في ايه يا عم؟ فين يا عم الحاجه بتاعتي؟ فين عم رضا يا عم؟ فين يا عم الحاجه بتاعتي؟ فين عم رضا يا حول عم؟ الله يا رب. كلمه ازاي ده طيب؟ يعني معاك الزبون اللي إزاي؟ جوه لما يطلع يقول عليك مبرشم دلوقتي؟ يا عم زبون ايه وبتاع ايه؟ انا بقول لك فين حاجتي، انا عايز حاجتي. فين حاجتي؟ لا لا الا الله. محمد رسول الله. انت مبرشم عمال تزعق وتعيد مين اللي في الكلام. منبرشم يا عم؟ انتوا اللي شكلكم منبرشمين عمال يعيد والله. في الكلام من ساعتها. انتوا اللي مش بتعيدوا عارف. الكلام والله. خلاص البنطلون لا، كويس؟ مظبوط كله تمام. خلاص تمام ماشي. حبيبي يا أخويا، ماشي مع السلامه. فين حاجتي خليك بقى؟ محترم زي الناس اللي ماشيه دي. يا عم انا بكلمك باحترام، انت اللي بتعلي صوتك. انا بكلمك باحترام، ما تعليش صوتك. ماشي. ما طب فين تعليش الحاجه صوتك بتاعتي؟ عليا. ماشي مش هعلي صوتي عليك. فين الحاجه بتاعتي عشان امشي؟ هو عليك واحد راكب عليك اسمه الحاجه يا عم بتاعتي. فين الحاجه بتاعتي عشان امشي؟ انت خلاص انت جبت اخري معاك كده وانا والله. انت جبت اخري معاك كده، خلي بالك. حول الله يا رب. وهرزع لك دلوقتي. يعني الواحد يمسك فيك ولا يعمل فيك ايه طيب؟ انا دلوقتي لما المنطقه تتلم وتقول بمسك عيال صغيره بضربها، هتعمل انت ايه؟ عبيط يا عم ولا ايه يا عم؟ عيل صغير ايه يا عم؟ انت عبيط ولا ايه؟ ايه يا عبيط؟ عم؟ انت عبيط؟ فيها ايه صاحبي. عيل صغير دي يا عم؟ ايه عيل صغير دي؟ مش همد ايدي على عيال صغيره برضه يا عم ايه عيل صغير دي؟ لا مد ايدك يا عم، انا عايزك تمد ايدك. مد ايدك. طب افهمك. لا ما تفهمنيش. مد ايدك.